اللهم صرفني عن الهموم والغموم ووحشة السعد ووسوسة الشيطان. اللهم إني أسألك الأمان. اللهم أسألك الأمان يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأسألك الأمان يوم يعض الظالم على يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. وأسألك الأمان يوم يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. وأسألك الأمان يوم لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن بعد الله حق وأسألك الأمان يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. وأسألك الأمان يوم لا ينفع
ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار وأسألك الأمان يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله وأسألك الأمان يوم يفر المرء من أخيه وأمه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وأسألك الأمان يوم يبد المجرمون لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي طويل فمن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا كلا إنها لظى نزاعة للشوى كلا إنها لظى نزاعة للشوى مولاي يا مولاي أنت المولى وأنا العبد وهل يرحم العبد إلا المولى مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي أنت فهل يرحم المملوك إلا المالك مولاي يا مولاي أنت العزيز
فهل يرهم الذليل إلا العزيز مولاي يا مولاي أنت الخالق وأنا المخلوق فهل يرهم المخلوق إلا الخالق مولاي يا مولاي يا مولاي يا مولاي يا مولاي يا مولاي أنت العظيم وأنا الهجير وهل يرهم الهجير إلا مولاي يا مولاي أنت الكبير وأنا الضيف وهل يرم الضيف إلا الكبير مولاي يا مولاي أنت الغني وأنا الفقير وهل يرهم الفقير إلا الغني وهل يرهم الفقير إلا الغني مولاي يا مولاي أنت المطيب وأنا الصائب وهل يرم السائل إلا المطيب مولاي يا مولاي أنت الأيوب وأنا الميت فهل يرم الميت إلا الحي مولاي يا مولاي أنت الباقي وأنا الفاني
وهل يرهم الفانية إلا الباقي مولاي يا مولاي أنت الدائم وأنا الزائل وهل يرهم الزائل إلا الدائم مولاي يا مولاي أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرهم المرزوق إلا الرازق مولاي يا مولاي أنت الجواد وأنا البخيل وهل يرهم البخيل إلا الجواد مولاي يا مولاي أنت الغافي وأنا المبتلى وهل يرهم المبتلى إلا المعافي وهل يرهم المبتلى إلا المعافي مولاي يا مولاي أنت الكبير وأنا الصغير وهل يرهم الصغير إلا الكبير مولاي يا مولاي أنت الهادي وأنا الضال فهل يرهم الضال إلا مولاي يا مولاي أنت الرحمن وأنا المرحوم وهل يرهم المرحوم إلا الرحمن مولاي يا مولاي أنت السلطان وأنا الممتهن وهل يرهم الممتحن إلا السلطان مولاي يا مولاي أنت الدليل وأنا المتغير وهل يرهم المتغير إلا الدليل
مولاي يا مولاي أنت الغفور وأنا المذنب وهل يرحم المذنب إلا الغفور مولاي يا مولاي أنت الغالب وأنا المغلوب وهل يرحم المغلوب إلا الغالب مولاي يا مولاي أنت الرب وأنا المربوب وهل يرحم المربوب إلا الرب مولاي يا مولاي أنت المتكبر وأنا الخاشع وهل يرحم الخاشع إلا المتكبر مولاي يا مولاي ارحمني برحمتك وارزقني بجودك وكرمك وفضلك يا ذا الجود والإحسان والتون والامتنان برحمتك يا أرحم الراحمين النبي وآله رحم الله من قرأ الفاتحة والصلوات